قلتوا لينا دويو على حقنا دويو على حقنا دويو على حقنا. كنت كندوي اخوتي على حقكم، وربي اللي عالم بيا وربي اللي عالم بيا وربي اللي عالم بيا، حيت كون كنت بايع الماتش ولا كون كنت دري صغير ولا كون كنت تنعس بضمير ميت وبقلب ميت، كون راني كناخذ الجواهر وكناخذ الرومات وكناخذ، حيت اكبر مستفيد في هذا السيرفر في الشرق الاوسط، اكبر ستريمر يعني اكبر يوتيوبرز هو انا. عاد بلا قولت انا مع يعني من الكبار. يعني اخوتي باش يجي واحد ويقول للمتابعين خوتي ما تكونوش راه ناس كلاب مشاهدات وناس كلاب جواهر وناس خليني ارسل هذه الرساله للشركه واقول لجميع اليوتيوبرز واقول لجميع العرب وجميع اللاعبين بان اخوتي الا ما تعاملناش دابا وما توحدناش دابا، غسلوا يديكم على هاد الشراكه وغسلوا يديكم على هاد الشركه وهاد السيرفر. يعني لا ما توحدناش الان بعد هذا الفيديو ما توحدش الكل وتكلم الكل على هذا، ما غاديش نصلحوا هذا السيرفر. سوف نخسر السيرفر وسوف نخسر كل شيء. يعني باش واحد يجي ويقول لكم هم كلاب مشاهدات ولا هم كلاب جواهر ولا هم كلاب هادو ستريمر هادو، يعني واحد كبير تكلم يجب الكل ان يتكلم. يعني انا عارف مصلحتي وانا مستفيد اكثر من اي ستريمر راح يتكلم واي يوتيوبر راح يتكلم، مستفيد اكثر منه وعارف ان الشركه عندها مشاكل وعندنا مشاكل في السيرفر ويجب اصلاح هذه المشاكل. يعني الكل يجب ان يتوحد والكل يجب ان يعمل لايك والكل يجب ان يعمل بارطاج لهذا الفيديو والكل يجب ان يشارك هذا الفيديو مع اصدقائه. نشوف من الذي ستصل كلمته، هل المتابعين والستريمر ام الشركه؟ يعني نشوف من الذي وصل الاخر على الشركه ام المتابعين. يعني الى نجحت الفيديو هذا ونجحت هذه الحمله، ماشي حمله، نجح يعني طلبنا حقوقنا من الشركه، يجب ان ينفذوا هذه الحقوق، يجب ان يصلحوا السيرفر. اذا نجحت واختبأ جميع الستريمر واختبأ الاخرين وقالوا خلي هيروشيما راح يضحي بنفسه، اذا نجحت راح ننجح معه، واذا خسر راح يخسر لوحده ونحن فزنا مع الشركه. يعني الكل راح يصدمن. يعني راني يقول لي واحد ويبيع نفسه على قبال 10,000 جوهره و5,000 جوهره، واللي باع نفسه يدبر راسه، يعني ما يعرفني ما نعرف. يعني ماشيش يجي يقول لي يا جمال هيروشيما صديقي لا يتكلم معي، بعت نفسك على قبال كودات قليله وعلى قبال جواهر قليله لا تسوى اي شيء على قبال المتابعين، واللي يقول للمتابعين انتم ادعموني، انا من يريدني راح يدعمني، لن يدعمني على الشراكه، خلوكم مالكم تحسدوني. ما كنحسدوا حتى شي واحد. ما تبيعش نفسك وتضلل بنادم وتنصب على بنادم وتقول ليه انا فيا ما يشد الجواهر ويشد الرومات ويشد كل شيء ويمشي للبرازيل ويمشي لجاكرتا ويمشي لبطولات العالم ونسكت، ولكن ما كنعسش بضمير مرتاح. لا انام بضمير مرتاح، عندي متابعين وهم اللي وصلوني لهذا الشيء، وفي الاخير تجي الشركه تمن عليك تقول لك احنا اللي وصلناك لهذا الشيء. ليس انت اللي وصلتنا لهذا الشيء. اول حاجه هذه المطوره اللي تتكلم معي بصفتها مسؤوله ومطوره في الشرق الاوسط، اول حاجه نقولها اول حاجه قضيه تبنيد الحسابات ليس مشكل، راح نعطيكم وقت لكي ترجعوا لنا تبنيد الحسابات لكل الاشخاص. اول حاجه هذه ليست طريقه تتكلمي بها مع المتابعين، تقولي لهم في بث مباشر. يعني هم اللي وصلوك، هم اللي وصلوك لذيك المتابعين. يعني صار عندك قاعده جماهيريه، عندك 100,000 و 150,000، صار عندك يعني شان كبير. يعني ما تتكلميش مع المتابعين بهذيك الطريقه اللي هي باش قالت لك شيلي الباند من الحسابات، قبل ما نشيل الباند وعملتها. انا كيوتيوبرز كبير عمري قللت الاحترام من المتابعين ولا عملت لهم اشاره صغيره ولا كبيره ولا سبيت ولا عملت اي حاجه. هم كل شيء هم اللي وصلنا لهذا المستوى، ووصلوا هذا السيرفر وهذه اللعبه لهذه الشعبيه. انا لا احرض ولا واحد لكي يقطع هذه اللعبه عرفناها ولعبنا، يعني كنحيدوا بها الملل وكنشطوا فيها ونضحكوا فيها، وعرفنا فيها رجال، عرفنا فيها اصدقاء، عرفنا فيها كل شيء. واللي يقول لي راح يحذفوا لك قناتك يا جمال بعد الفيديو، راح اقول لهم اذا كانت الشركه تتحكم في قناتي والله انا راح مستعد يعني اتنازل عليها على قبال المتابعين، على قبال المتابعين. وثاني حاجه اقولها واكررها، اذا ذهبت هذه القناه، لان لا يمكن ان تذهب هذه القناه. يعني واحد عنده فلوقات يذهب يعمل فلوق ويذهب الى اوتيل معين ويعطونه خدمه ضعيفه وسيئه، من حقه ان يتكلم عن هذه الخدمه السيئه. يعني موجود اشخاص يجب ان يتغيروا، هل من المدير هل من المسؤولين. يعني انا عارف المدير شخص جيد، ولكن المسؤولين يقول لك نحن نتعطل في الرد، لدينا فارق الوقت. ليس هذا هو المانع. يعني تكلمي مع 10 دقائق مفيدة أكثر من يوم كامل تتكلمي معي. 10 دقائق راح تصلحي معي كل شيء، تعطيني وعود، تعطيني كلمات، تعطيني كلمة واحدة وقف مع يعني أخذ عليها فكري وأخذ كل شيء.
يعني اخوتي باش تكلموا معنا بجديه، يعني باش تكلمي مع المتابعين ما ديرش لهم بحال هكا، يعني احترمي المتابعين وتقولي لا علاش البعض تعملي هكا. يعني هما اللي وصلوك 140,000، يعني انا اللي تقولي انتم وصلتموني لهذا المستوى. عرفت فري فاير قبل ما انتم تشدوا هذا السيرفر، كنا في السيرفر الاوروبي وكنت العب فري فاير، كنت على ما اظن انا كنت واقيلا كنت مازال كتقراي انت في الجامعه ولا ما عرفت داكشي، لعبت انا فري فاير. يعني باش تجي تقولي لي احنا اللي وصلناك، ما عمركم عطيتوني شي حاجه. تليفون كاع مهرس، هذا الهاتف النقال هو هذا، ها هو هذا الهاتف هو اللي وصلت به مليون مشترك. عندي طموح، عندي اصرار، عندي بزاف ديال الحوايج، عندي بزاف د الحوايج باش بغيت نوصل لهم بهذا التليفون هذا. قلتهم لينا الا وصلتوا لمليون مشترك غادي نعطيوكم هاتف ونعطيكم لابتوب ونعطيوكم حاسوب. فين هو الهاتف؟ فين هو الحاسوب؟ من شهر 7 وكتقول لنا جمال غادي نعطيوكم، مستقعدين غادي نعطيوكم، علي عمر غادي نعطيوكم. فين هما؟ اتحدى كل ستريمر يقول لي هذا الكلام غلط. يلا نحن لا نريد الدعم، يعني انا ما عنديش، ما فحاليش وشك والله. يعني كنت انا كلب مشاهدات ولا كلب ولا بغيت نضرب الفلوس ولا شي حاجه، كنت جبت شي واحد وجا عندي قال لي جا عندي شي قناه ولا شي حاجه ونقول لهم ونشكي على المتابعين فين ساكن هكذا كذا ونبكي، وهذو المتابعين يتعاطفوا معايا. المعاناه في صمت، الرجال بالرجال، الفقر يصنع الرجال. يعني ماشي عيب تكون ما عندكش فلوس، العيب هو انت مكفوف مكتف ايديك وما تقدرش توصل لواحد المستوى. يعني الحمد لله تحدينا كل شيء بالمتابعين، والذين باعوا لنا حوايج، هما شراو لنا حاسوب، شراو لنا هاتف باش يمكن لنا نطوروا القناه، والمتابعين عاونونا. وفي الاخر تجي شركه تقول لي انت اللي حنا اللي وصلناك، لا يمكن. يعني ما تقوليش لي انت اللي وصلناك. ثاني حاجه، يا ما كنت انا في جاكرتا كانت عندك غير 900 مشترك، امامك وخوانك اللي تيعرفوك وخوتك وهذه، يعني ماشي بحالي في المتابعين، وكنت كتقول لي جمال عندك شعبيه كبيره وهذه، وفي الاخر تجي تقول لي نحن اللي وصلناك. المطور الاخر اللي قال مع احتراماتي للجميع اليوتيوبرز العرب، انا لا هم ولا شيء مقارنه مع اليوتيوبرز الاخرين. نحن عندنا كلنا ولد 9 اشهر، كل واحد عنده ولد 9 اشهر، يعني لا فرق بين كل واحد. يعني نحن كمسؤولون، انتم كمسؤولون، نحن كيوتيوبرز والاخرين كلاعبين، كل واحد سواسي كاس اسنان المشط. الحمد لله ولو اطلع الى 10 ملايين مشترك راح ابقى في نفس سمعتي وفي نفس قيمتي وفي نفس شخصيتي وفي نفس اي حاجه. يعني يجب ان نكون ابناء الاصل ونتكلم على المشاكل ونتكلم على كل حاجه. وصل السيل الزبا، كنت دائما اتكلم على المشاكل، ودائما اخوتي كنتكلم على هذا، وماشي ضروري نجي ونصور ونقول لكم انا كنتكلم. يعني شي واحد كيدير بغى يوصل لواحد الحاجه وبغى يصلح واحد الحاجه كيقولها بينه وبين نفسه، ربي اللي عالم بيا. يعني باش تجي حتى هي الشركه وتقول لي غنحفظ لك القناه، اول حاجه خوتي كما قلت لكم، الا كانت فري فاير متعلق هذه القناه هذه متعلقه بهم هما متحكمين وغادي يقدروا يديوها، يعني اول حاجه ما يمكنش. ثاني حاجه هذا راه عبوديه، وهذه راه ذل، وهذه راه شحال من حاجه. يعني انا عندي قيمه وشان وما كنتكبرش عليكم، كنهضر معكم عادي، حتى نتوما شركه هضروا معايا عادي. وثاني حاجه، الى في حاله ما ذهبت هذه القناه، هناك منابر اعلاميه كبيره في المغرب، يعني باتصال واحد راح تجي المنبر الاعلامي راح توصل رسالتك الى احلى متابعين في العالم، وهم راح يشوفوا كل شيء على هذا السيرفر وعلى هذا الشيء. يعني كل مطور مكتوب في الايدي وحسبوا عند راسهم ما عرفت شنو. حنا اللي وصلناكم ماشي نتوما اللي وصلتونا. وبعد هالفيديو راح ندعم اليد في يد ونشوفوا من وصل الاخر، هذه الشركه وصلتنا ام نحن وصلناكم. يعني قلتم لنا الهاتف واللابتوب من شهر 7 وما صيفطوا لنا حتى شي حاجه. قلت لك غنصيفطوا لكم ما شفنا حتى شي حاجه، ما صيفطوا لنا حتى شي حاجه. في الاخر باش هضرت معكم قلت لي بسبب ظروف كورونا. واش شهر 7 كانت شي كورونا؟ بسبب ظروف كورونا ما رسلنا لكم حتى شي حاجه. ماشي مشكل نقولوا حنا درتوا لنا عذر، ولكن الرومات والجواهر وتحقيق اللاغ وتبنيه الحسابات، رجوع تبنيه الحسابات والجواهر، هذا الشيء هذا خصو كورونا؟ هذا الشيء هذا عنده عذر؟ يعني هذا الشيء هذا فقط في الاونلاين عمله وهميه، ترسلوا لنا في عمله وهميه وغادي نوزعوا على المتابعين هاد اللعيبات هذه. يعني الا كنت كندير هذا الفيديو كنديروا على حساب المتابعين، لو وصلت لهذا المستوى هذا وصلت على حساب المتابعين. يعني فيديو الا كنت كنزلو على حساب المتابعين، وكملت بالمونتاجات وهذا الشيء كامل اللي طالت سنه كامله، في الاخر ما تجيش تمنوا عليا. يعني فقط في عمله وهميه اونلاين. يعني في الاخر كتبقى الزكاه. يعني بحال دابا مثال، نعطيو مثال انت كواحد عامل في شركه، جاو عطاوك شو سميتو، دخلتي مدخول ديال 10000 درهم، ضروري تعطي الزكاه ديال 100 درهم ولا ديال 1000 درهم ولا ديال 200 درهم ولا ديال 300 درهم. هادو كيدخلوا ما تيعطيوش.
منكم واليكم، تدخلوا مال وتدخلوا كل حاجه وما تعطيوش عمله وهميه وتقارنوا نفسنا بالسيرفرات البرازيليين وتقولوا انتم لا تسموا على اي شيء. لن نعطيك مثل البرازيليين. انتم مطورين مثل البرازيليين لا. يعني حنا عليها ماشي بحال البرازيليين. يلا حنا ماشي بحال البرازيليين، ان المطورين ما يساعدوناش، ما بغيناش فلوس، ما بغينا حتى شي حاجه. انا ما تكلمتش مع الشركه وقلت لهم عطوني فلوس ولا عطوني مبلغ مالي ولا عطوني لابتوب ولا عطوني معدات، والا سوف احرض المتابعين واعمل فيديو. انا لا احرض المتابعين، انا اعمل فيديو واتكلم على حقوق وعلى اسباب خروج من الشركه. يعني من حقي اتكلم على اسباب. يعني انا تكلمت في هذا الفيديو، انا مظلوم، ظلموني الشركه وظلموا السيرفر وظلموا المتابعين وظلموا كل شيء. يظلمون ستريمر، قيمه ستريمر. انا ستريمر، عندي متابعين، عندي كل شيء، وضحيت من اجل هذه اللعبه ومن اجل المتابعين ومن اجل كل شيء، ووصلت والحمد لله. وفي الاخير تقول لي كلامك غير مسموع، وراح نشوف في هذا الفيديو كلام من كلامه اللي مسموع، انا ام انتم. خذ كل واحد يفرق على الله، كل واحد يبارطاج هذا الفيديو هذا. الحمد لله عندي 100 مليون مشاهده على قناتي، لا احتاج لست كلاب مشاهدات، ولن اضع اشهارات على هذا الفيديو، ولن اضع اي حاجه. يعني اريد ان تصل كلمتي ونتحد كلنا. يعني اصلحوا هذا السيرفر، والا راح يكون في خبر كان. يعني نرجع للسيرفر الاوروبي، نرجع للسيرفر اخر، ونرجع لمسؤولين اخرين. تكلموا معنا مسؤولين اخرين قبل ان تشدوا هذا السيرفر. تكلموا معنا مسؤولين في اوروبا، والله الحمد لله قادوا معنا السيرفر، ترجلوا معنا هذا الشيء اللي بغينا حنايا. يعني باش تجي وانت تقول لهم يوتيوبرز كبير وتقول لهم عندي 99% من العرب في قناتي، تقول لها مطوره في شركه قرانا فري فاير، تقول لها راح اعطيك شروط انا التي اريدها كلها تصلح، راح ترسل لها الطلب وراح تقول لك اوكي لن نصلح هذه الطلبات، لا نريد هذه طلبات كثيره. راح تقول لهم انا خرجت من الشراكه. انا كنقول لهم السلام عليكم. وعليكم السلام. انا خرجت من الشراكه. شنو كتقول لك؟ كتقول لك بالتوفيق. عيب وعار مطوره صغيره تجي تتحكم في قرار كبير في يوتيوبرز كبير يخرج من الشراكه تقول لي بالتوفيق. يعني ما خداتش هذا القرار هذا وشاركته مع المدير وتكلمت مع المدير وعطوه اهميه كبيره. يعني زايد ناقص واحد، ناقص مشكله، ناقص ستريمر، ناقص اي حاجه. يعني ما عندنا ما كتسوى حتى شي حاجه. يعني ما كاينش لا يا صديقي، لا من فضلك، انا راح اتكلم على هذه الشروط، راح ارد عليك، راح نزيد من الطلبات. يعني واحد عنده شركه كبيره، مثال انا عندي شركه كبيره، واحد عامل نظافه يريد ان يخرج من العمل يعني بدون سبب، راح اساله علاش بغيتي تخرج؟ يعني اقل رتبه عندي في الشركه هو اقل عامل، راح اقول له علاش بغيتي تخرج، كيفاش، واش الراتب ناقص، واش هذه، ونريد ان نصل الى حل. يعني انت مطوره صغيره وجيتي وتحكمتي في قرار هيروشيما راح يخرج من الشراكه، قلتي بالتوفيق يا جمال. انا الذي قلت، استفزيتموني لكي اقول اريد ان اخرج من برنامج الشراكه، وقلتم لي اخرج من الشراكه. وهذا كله على قبل المتابعين، لانني فقط عبد ربه الصغير وعبد ربه الضعيف طلبت كودات للمتابعين. لم اطلب ولا حاجه من دون كودات. يعني كودات والحسابات المبنده ترجع، وطلبت اللاج وطلبت البينج وطلبت السكينات. يعني سكين ما فهمتش انا، والله ما فهمتش على قوه الله كبار، والله كبار كبيره، وربي شاد علينا بهذا الكلام هذا. وكنا نصابوا وكنا هذه كون سكتنا على هذا الشيء هذا، وحنا كناخذوا في الدياموند وكناخذوا في الجواهر. ونتحدى الشركه اللي عطاتني درهم، ولو درهم واحد ولا دولار واحد عطاتو لي شي نهار، جيت من عليا قدام شي واحد ولا دير لي ستوري. يعني ماشي ما عمركم عطيتوني وما عمركم درتوا لي شي حاجه، ووصلت الحمد لله بولاد بلادي وتونس والعراق وجميع الدول العربيه والجزائر وكل الدول العربيه اللي نسيت ولو دوله واحده اعتذر، لانكم كلكم فوق راسي وكلكم على راسي، وانتم اللي دعمتونا. والحمد لله دخلنا لملايين قلوب المتابعين. يعني 100 مليون متابعه، 1,800,000 مشترك. الحمد لله دخلنا بسبب هاتف صغير، بدون دعم منكم، بواسطه هاتف صغير. ومن هذا الفيديو لا اطلب ولا درهم من عندكم ولا دولار من عندكم ولا اي حاجه، اطلب فقط للمتابعين، اطلب فقط حق السيرفر، اطلب فقط ان تعطونا اهميه كستريمر. هذا كله ما في الامر. وثاني حاجه، فزت معاهم في بطولة في جاكرتا. يعني عندنا 2000 دولار، 2000 دولار مقسومة على 4، يعني راح تجيك 5000 دولار. 5000 دولار إذا حولتها للعملة المغربية غتعطينا 4000 درهم ولا 4500 درهم. غنحسبوا مصاريف الحوالة ديال 50 دولار. أتحدى كل ستريمر شارك في بطولة في فري فاير ووصله نفس العدد ديال القيمة المادية اللي قالوا لي. الجوائز المادية تصل ناقصة 300 دولار 400 دولار، ويقولون بسبب تحويل ثمن الدولار ساوي 9.5، انتم تحسبونها ب 7.5. لا
ما تقولوش لي انا يا راه الدولار كذا قليل. نتوما زيدوا يعني المكافاه دايره 2000 دولار والناس لعبات وهذه يعني عرق جابينها وكذا وهذه، وقال لك غادي نصيفطوا لك 2000 دولار. نتوما عطاو 2500 دولار اللي كانوا اقتطاعات. زيدوا نتوما كشركه، ماشي واحد لاعب هو اللي غادي يتضرر مسكين، ماشي واحد لاعب. يعني عندكم 2000 دولار عطيو 2500. الاقتطاعات غادي تكون من دوله لدوله، داكشي اللي قلتوا لينا، وهذا ماشي سبب. وما كيقطعوا 50 دولار في الترانزاكسيون، ما كيقطعوش اكثر. يعني غتوصلنا 2000 دولار جائزه صافيه في دولتنا. يعني ما تمشيش 500 دولار ولا 300 دولار 400 دولار. جاو هذه قيمه كبيره كتمشي، ما كتمشيش يعني اكثر من الربع يذهب في الترانزاكسيون. لا يمكن، لا معني ما يمكنش. وثاني حاجه عاوتاني باش يعني كنتحدى اي ستريمر باش يقول لكم هذا، اي يوتيوبرز يعني الدراري لاعبين. وحاجه اخرى، يعني اشخاص يدعمون البطولات وهذه. يعني هم قالوا لي جمال يلعب في بطوله، انا ما بغيتش ادعم هذه البطوله وما بغيتش نلعب في هذه البطوله. يعني انتم تحرضون الستريمر الصغار يصبحون كبار، لان الكبار اصلا وصلوا من دون دعمكم ومن دون اي حاجه، وراح يقفوا في وجهكم. وكنرد عليكم الهضره وكنهضر معاكم لان عندي قيمه وعندي شان، وصلت بنفسي. يعني ممكن اتكلم معكم بوقاحه او اي حاجه، مثل التعامل اللي تتعاملون انتم تريدون ان تعملوا شهره لاشخاص بادين في اليوتيوب وان يطلعوا ويصبحوا كبار، وفي الاخير تعملوهم كلاب عندكم وتقول لهم انتم نحن اللي وصلناكم، انتم كنتم عندكم 100,000، انتم اللي طلعتوا بسبب البطولات، انتم اللي طلعتوا بسبب الشهره، انتم اللي طلعتوا بسبب دعمنا. وتستغلون انهم ليس لديهم مال لكي يشحنوا، ليس لديهم اي حاجه، ويتبعون برنامج الشراكه وياخذون الجوائز وياخذون كل شيء. يعني لا تبيع نفسك بشيء رخيص، عز نفسك. يعني كنت تاخذ حاجه راح تستحقها. انت ستريمر لدي اطلب اريد، لا تعطيني الشركه داكشي اللي بغيت انا، داكشي اللي بغيته هو اللي غيكون ان شاء الله، وداكشي اللي بغاو المتابعين. لان الدعم كنشوف قد الدعم، وما غتكونش المبالغه في مطالب الستريمر ومطالب اللاعبين. ما غتكونش المبالغه، غتكون فقط متساويه. ولكن تحت الصفر لا يمكن ان ناخذ شيء لا نستحقه، اقل من قيمتنا، تعطانا قيمه اقل من قيمتنا. هادو التخطيط ديالهم هما يطلعوا ستريمر اللي اصلا يلاه بادين باش يديروهم على يديهم، باش يقول لهم انت اسكت غيسكت، انت دير غيدير. ولكن باش يهضروا مع ستريمر كبير ما يمكنش لهم يتحكموا فيا، حيت ماشي هما اللي داروا لي شي حاجه، ماشي هما اللي وصلوني. بغيت ندوي اخوتي على هذا الشيء هذا كامل. يعني بزاف ديال المشاكل ووصل السيل الزوبه، وما يمكنش اخوتي يعطيني بنادم كود ولا جوهره.